باسي كتب نبما آتيسو يا حمل الله الذي بأوجاعك حملت خطايا العالم بتحننك امحي أثامنا يا وحيد الله الذي بدمك طهرت أدناس المسكونة بمراحمك طهر أدناس نفوسنا قتلت الموت الذي قتل الجميع بقوته أقم موت نفوسنا يا قابل القربين الذي بدلا عن الخطى قدمت ذاتك اقبل تبتنا نحن الخطى بدون دلة تقدمنا إلى حضرتك قارعين باب تعطفك ابلنا يا غنيا بالمراحم البرء من كنوز أدويتك اشفي أيها الرؤوف نفوسنا الشقية بمراهم أسرارك المحيية طهر أجسامنا اغسلنا من آثامنا اجعلنا لن لحلول روحك الطاهر في نفوسنا نور عيون قلوبنا وعقولنا لنعاين صبحك نقي أفكارنا واخلطنا بمجدك حبك أنزلك لبوطنا نعمتك تصعدنا لعلوك تحننك غصبك وتجسدت بلحمنا أظهرت استطارك للعيان أظهر في نفوس عبيدك مجد أسرارك المحية تضمحل الخطية من أعضائنا بنعمتك
عند نزول مجدك على أسرارك نرفع عقولنا لمشاهدة جلالك، وعند استحالة الخوف وعصير القرم لجسدك ودمك تتحول نفوسنا إلى مشاركة مجدك، تتحد نفوسنا بإلوهيتك. اخلق فينا يا ربنا وإلهنا قلبا طاهرا، اسكن روحك في باطننا، جدد حواسنا بقوتك، صيرنا لان لمواهبك، من كأس دمك نشرب، أعطينا مذاق روحية، نستطعم مذاق أسرارك الموحية. حضرتك واثق واثقين برحمتك، تحل داخلنا بالمحبة ملانا من خوفك، الهب قلوبنا بشوقك، القي فينا نعمتك، طهرنا وطهر حواسنا برحمتك، هب لنا دموعا نقية واغسلنا من أدناك الخطية، صيرنا ياك المقدسة لحلولك وأواني طاهرة لقبولك، بذوق جسدك نؤهل لذوق نعمتك، وبشرب دمك نؤهل لحلاوة محبتك، وابتلنا ناكل جسدك علانية، أهلنا للاتحاد بك خفية، وهبت لنا أن نشرب كاس دمك ظاهرا، أهلنا لنمتزج بطهارتك سرا، كما أنك واحد في أبيك روحك القدوس، نتحد نحن بك وأنت فينا، ويكمل قولك ويكون الجميع واحدا فينا، بدالتين ندعو الله أباك أبا لنا، نقول بصوت جهور أبانا الذي في السماء. ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين علينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد لأبد آمين.